اوكي، هذه الحلقة الرابعة. اذا انت ما شفت الثلاث اجزاء اللي فاتت روح شوفهم، بعدين شوف الحلقة هاي. طبعا ستسأل من وين جبتها البنطلون. طبعا ذبحت سكيلتون. اوه يا الله كلاب، ما حاخذهم. اوه هذي باخذها بحطها بالبيت. دام شكلها تغير. طبعا قاعد ادور على قرية، اما قرية او ابني بيت، واحد منهم. نايس. خيرا قرية. طبعا ما حطيت كل الجزر منهم، ببقيلهم كذا شوية. طبعا انا غبي لان نسيت اسوي الادوات، فخلاص بسوي ادوات. ارتب الانفنتوري. اوكي، 2 عشان السيف، و3 عشان البيكاكس، و3 عشان الاكس. اتوقع بكس، صح، وعشان الهو. الانجولم. اوكي، وين نزل كرافتنج تيبل؟ بوم. جيب ستيك. واحد سيف، واحد بيكاكس، اكس، ظل. بس هو طبعا بصرف الاشياء المهمة.
أخذنا طبعا الشيء المهم من القرية. هلو خيران. تعال. اوه والله باكت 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 دي أول مرة تصير. تعالي هذا الفرن. هم هم هم. اوه تعال حبة جلد. لين كولدر نجيب واحد. قريتين هذه في قرية واحدة. ليش هنا؟ اوكي هذا لازم اتخلص من شيء. حبتين خشب بس. اوه لاست فيورز. باخذ أنا كمان بلوك الفوق. فوق كيف؟ هي ستان واحدة يا رجال. سهلة. عبيتو حصافات الصيد ها ساعة بالنسبة لك كي بيتو